ليه البارح في قاعة السينما الزفير بالمرسى. الاجتماع هذا كان فرصة لمؤسسي الحزب باش يزيدوا يعرفوا بالمبادئ نتاعو. نقترح عليك سي محمد باش نشوفوا الروبورتاج ومن بعد نرجعوا نحكيو. تفضل. احتضنت البارح إحدى قاعات السينما بتونس العاصمة الاجتماع الأول للحزب الجمهوري، وهو حزب سياسي تونسي جديد كان ينشط في البداية عبر الموقع الإلكتروني فيسبوك، والمناسبة هذه مثلت أول فرصة يتقابل فيها الحزب مع التوانسة باش يستمع لاستفساراتهم ومقترحاتهم. نحن قاعدين نخدموا عندنا مدة توا ونعتمدوا برشا على الفيسبوك وعلى الاتصالات هذه الحديثة، واليوم حبينا باش تكون أول مناسبة، اول حاجة نكرموا فيها الناس هذوما اللي يراونا في الفيسبوك ويتعاملوا معنا لكن وجوهنا ما يعرفوهاش وما يسمعوش اصواتنا. قلنا هذه الفرصة الاولى باش نحاولوا معناها باش نخدموا فيها surtout على ال leadership، انه نعرفوا بالرسالة نتاعنا بحزبنا. مؤسس الحزب عبد العزيز بالخوجة اثار عده مواضيع وكان فسر للحاضرين السبب اللي خلاه يختار مصطلح جمهوري. La République, moi je suis persuadé qu'elle est née à Carthage. وعلاش رجعنا لكرتاج؟ على خاطر sincèrement ما حاجتناش باش نجيبوا افكارنا من برا. عندنا 2800 سنة، تونس عمرها 2800 سنة، بدات قبل bien sûr ما نحكيو على la civilisation de l'écrit اللي وصلت لها 2800 سنة. وفي ال 2800 سنة هذوما عرفنا 6 قرون ونص d'une stabilité exceptionnelle. وأكد عبد العزيز بالخوجة أنه برنامج الحزب مازال مش حاضر، وذكر المبادئ الأساسية اللي يسعى الحزب الجمهوري لتطبيقها من أجل بناء دولة ديمقراطية عادلة. الحزب الجمهوري هو مبني على الحرية وعلى الكرامة وعلى اللي جابوهم الحرية، على الحرية والكرامة جابونا الديمقراطية. هو مبني على هذاك كهو راهو. وفما حاجة أخرى اللي حتى حزبي ذولي ما هو مبني عليه، هي الرجوليه tout simplement. فهمتني؟ نجموا نقولوا les valeurs واحنا على اليمين واحنا على اليسار واحنا في الوسط، الرجوليه هي الكل. البلاد هذه لازم تتبنى على الرجوليه، فهمتني؟ والدولة لازم تكون دولة تعرف تعطي للتونسي، مش تعطي لجماعة دبي وتعطي لسامة دبي ودرشون. يا خويا اعطي للتونسي، علاش تعطي لغيرنا؟ assez novatrices، اما يشبهونا برشا، يشبهوا لتونس. شكون الحزب اللي بعثك انت؟ الاجتماع حضروا عدد لا بأس به من التوانسة المثقفين، وبما أنها كانت المرة الأولى اللي احتك فيها مؤسسي الحزب بالشعب، فإنه في نهاية اللقاء كانت الآراء متضاربة. C'est un parti d'élite، معناتها حزب نخبوي مازال ما لقاش la connexion النجم يعملها مع الطبقات الشعبية، يلقاها normalement avec les compétences qu'il a. C'est un parti qui se définit du centre. Du centre بالنسبة ليا معناتها نذكر بيرو خاطر بغيتو ذيك هي الثقافة نتاعنا. C'est mou معناتها حسب رايي c'est un parti de droite، يلزم يقول اللي هو c'est un parti de droite، il faut être clair par rapport à ça. بعد 55 فما اليوم معناها 2011، ولهذا يعني متحضر كنت وما ما حتى شيء، يعني حتى كان فما صاروا يعني بعض وقت صارت يعني نقولوا احنا زلقات صغار، لكن c'est normal. ال contact الاولاني مع الشعب، خاطر اي واحد باش يجي من الاجتماع الاولاني باش يشوفوه هو كيفاش قاعد يخمم، كيفاش صاير البلاد من بعد، كان هو باش يفهموه، ما باش يعاودوا يرجعوا باش يقابلوه. هذيك هي. سي عبد العزيز بالخوجة تكلم اليوم بوضوح على المبادئ، فسرها، خاطر كان فما شوية لبس عند بعض الناس كي يقولوا براغماتيه و méritocratie، يقول لك كلمة صعيبة علينا هذيا، donc بسطناها بلغه سهلة للعباد. لاحظتوا انتم اللي يحكيوا بالفرنسي برشا، خاطر فما برشا ناس francophones هوني، لكن خاطب القوم بما يفقهون. هوني نحكيو بالفرنسي خاطر الناس باش تفهمك هوني، ويفضلوا والله حتى كي فرقنا الورقة طبعنا زوج نسخ بالعربي بالفرنسي، برشا ناس طلبت النسخة الفرنسية، نحترموهم. قلنا لا للاقصاء والتنوع نتاعنا يثرينا. مناطق اخرى باش تطلب العربية برك، وباش نحكيو معاها بالعربية برك، وباش نحكيو معاها بالدارجة.